Alors ça va بخير، كي دايرين؟ نتمنى اموركم تكون مزيان. اليوم جيت نهضر لكم على واحد ال plan اللي وقع لي البارح ملي مشيت نحضر دوك ال fights مع كانوا دراري مغاربة ودراري صحابي، وكانت expérience لي اول مرة نحضر لداك الشيء، اول مرة نشوف fight، اول مرة ندخل مع واحد يعني واحد champ مع ال team ديالو، coach ديالو، يعني نشوف داك الشيء داخل كي داير، و expérience واعرة، داز داك الشيء زوين. شفت شي حوايج اللي في شكل، وواحد جوج ديال اللعيبات هما اللي attiraوني بزاف. اول وحده هي بعدا قبل في كل champ كيجي باش يتقاتل تما غالبا كتلقى عنده جوج ديال ال reasons، نقدروا نقسمو جوج ديال ال reasons، يا اما الفلوس يا اما شي حاجة emotional ولا شي حاجة لداخل. So هذاك اللي كيتقاتل على شي حاجة لداخل، بحال exemple ديال داك المغربي اللي كان يتقاتل مع داك الجزائري، يعني راه اولا هو كيتقاتل على سميتو، ثانيا كيتقاتل مع واحد فهمتي يعني اللي راكم عارفين شنو كاين. Donc كانت غتشبك دماغيات، mais ما جاش داك الجزائري، donc تقاتل مع واحد اخر وتقاتل على سميتو، وكذلك كانت شبكات. اولا ال fight عاوتاني الثانية ديال المغربي الثاني اللي حتى هو كان كيتقاتل على الصورة ديالو، l'image ديالو، سميتو، و même temps كانوا مقاتلين على واحد ال belt، واحد السمطه. Donc حتى هي شبكات فيها عصا ديال بصح، وحتى شي واحد ما بغى يستسلم ولا ينسحب ولا يعني كلشي داخل باش يربح. Donc بحال هاد الجوج هادو صراحة شبكات فيهم، وكانوا vraiment باغيين يربحوا، وكان داكشي بزاف. راه كتشوف بنادم كيعطي لبنادم الخاض العصا، الدمايات كتسيل، داكشي واحد الادرينالين زوين، واحد هذا زوين، ولكن راه vraiment كتشبك عصا. هذه الحاجة الاولى. ولكن اللي انا attirاني هو هذوك اللي كيتقاتلوا على ود الفلوس، يعني تلقى واحد fighter مثلا، هذوك راه كما شفتوا يعني niveau ماشي niveau professionnel ولا شي حاجه، يلاه بادين والمسائل. تلقى واحد مثلا كيتقاتل تما على ود الفلوس، يعني شحال كتجي تقريبا كيتخلص في كل fight بحال هكا، كيتخلص واحد 1000 درهم ل 1500 درهم. شحال من fight غيلعب؟ يلعب مثلا وحده في السيمانه، يعني عنده واحد 4 في الشهر كاع الا كان ناضي وما تقاس ما تعطب ما والو. يعني راه بعض المرات كتجي فيك ضربه، راه مشيتي شي شهرين 3 شهور، تهرست فيك شي حاجه، راه هادشي vraiment عادي، حيت كيما شفتو المواي تاي راه عندك غير les gaz، شي الاخر كلشي راه العصا ديال بصح. Donc واحد اللي كيتقاتل بحال هكاك خصو كل سيمانه يجي يدخل الفلوس، راه vraiment في شكل. هي كتشوف بنادم كيفاش كيجيب طرف الخبز ديالو، vraiment كترجع وتشوف كتقول شو واحد كيدخل ياكل سلخه ديال العصا وتوعت وما عرفت شنو ومقاتل وبينو لواحد champ وكل سيمانه باش يجيب طرف الخبز. واحد اخر اللي هو كتقول له غير فتح Gmail، فتح كدا، دير GMC، دير هادي، ما كتجيه صعيبة. الا فتح GMC وبيعو كتجيه صعيبه. راه كنت تشوف اصاحبي هادوك راه زعما كون يعرف زعما كيفاش يدخل مثلا ديك 1500 درهم في الويب، راه ما عمرو يعاود يلبس الليغات. ولكن المهم هو كيدير داكشي علاش كيبغيه d'une part، وعاد حيتاش محتاج الفلوس d'autre part. Donc هذا من جهه. Donc ملي كنشوف داك الديكور وبديت كنشوف فيه البارح وكنشوف كيفاش بنادم كيتقاتل على ود الفلوس، يعني كتشوف بنادم دابا اللي كيعطيك واحد الاعذار تافهه، راك كتقول حشومه، والله الا حشومه. هذا d'une part. الحاجة الثانية اللي اثرت فيا هي ملي يلا دخلنا، كانت واحد ال fight بين واحد جوج دراري صغار، ماشي صغار ولكن المهم يعني مازالين des jeunes. وفاش جينا لقينا واحد حاقر على الاخر، وهذاك اللي حاقر على الاخر اصلا كان طويل عليه، كانوا يديه طوال ورجليه طوال، وكانت عنده التكنيك، يعني الاخر مستحيل يغلب. عرفتي جينا لقيناه كيحقر عليه ديال بصح، كتشوف يعني واحد الماتش ماشي عادل كاع. هي هذيك صافي باين، donc باين شكون اللي غادي يغلب. ولكن واحد القضية صدماتنا، c'est que داك خونا اللي هو صغير شوية وسميمر كان صبار، كان مقاتل، عرفتي كان كيعطيه وكيهز الضربة ويعطيه ويهز الضربه، وتحلات له عينه من هنا والدميات كتسيل وتحل، عرفتي كيهز الضربة ديال بصح، والاخر يعطيه ويزيد يهز الضربه، كيحاول يتقاتل اختي له، ولكن ماشي بداكشي، ماشي نفس الوتيره باش كيعطيه الاخر. Vraiment تصدمنا، تصدمت انا بعدا شخصيا ديك الاخر اللي كي. وفي التالي شنو وقع؟ هذاك اللي هو طويل وكذا بدا كيعيا، الاخر مازال شاد. وبدا كيعطيه. يعني العزيمة راه هي فاش كاين ال plan. وراه نفس الديكور عندنا حتى في ال dropshipping، راه واحد ها هو عنده ال budget، ها هو عنده كلشي، ولا في ال web en général واحد عنده ال budget، عنده اللي يعاونو، عنده اللي كدا، عنده الى اخره. واحد اخر عنده غير ديك العزيمة والمقاتله، ويطيح في مشكل يتقاتل يحلو، يطيح في مشكل يتقاتل يحلو، يمشي يدير network، يسول هذا يسول هذا، كيشوف من هنا من لهيه، ما تصدقش هادي جرب هادي، ما تصدقش هادي جرب هادي، حتى كيلقى طريق. vraiment راه هذه هي اكثر power. خلينا من ال talent مثلا، خليني من الظروف، خليني من حتى شي حاجة. هذيك المقاتلة لداخل ديالك واش كتقدر تهز الضربة. يعني خونا كتشوفو كتجي فيه شي ضربات ديال الموت ومازال كيعاود يوقف، عاوتاني تعاود تجي فيه شي ضربه ديال الموت ومازال يعاود يوقف، شي ضربه عاوتاني كنقول هذه التالية ديالو صافي دابا غيطيحو بال KO، ومازال كيعاود يوقف. وفي التالي فاش الاخر عيا وبدا كيدخل ليه طيحو بال KO. يعني شي حاجة اللي ما يمكنش تخيلها، خاصة ملي الله دخلنا وشفنا داك الديكور ما تخيلش ان داك القصير ولا داك السميمر هو اللي غادي يربح، وفي التالي هو اللي ربح. وصراحة هادو جوج دروس مزيانين في الحياة. اولا راه خصك تقاتل، خصك تقاتل الا بغيتي توصل. ثانيا راه ماشي ساهل تجيب الفلوس، راه vraiment ماشي ساهل تجيب الفلوس. donc دير وخدم وتكرفص الا بغيتي توصل. تحياتي لكم والله يسر الامور.